السلام عليكم حبايب القلب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم هناخدكم فلوق جديد على احنا هلا في منطقة فلوريا، تمام؟ وحيرافقني بالتصوير صديقي وحبيبي زبير ابو علي. منور ابو علي. هلا حبايب القلب، نورك صحوري. خلينا هلا نفوت المول لسه والله ما بعرف شو اسمه، نسيت يعني. فحنفوت المول وحنشوف الاماكن الحلوه جوا ونصور لكم الاطلاله جميله جدا. خليكم معنا ولا تنسوا الاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس وتحطوا لنا لايك. يلا. طبعا هاي هي اطلاله المول من الخارج. اسم المول انترتينمنت سنتر. خليكم معانا نفوت المول جوا. يلا. طبعا هلا احنا دخلنا بالمول، حنعمل جولة هيك على المحلات وبعدين نطلع فوق نورجيكم الاطلالة. خليكم معنا. طبعا هاي المنطقة لعشاق الاكل. وينكم يا عشاق الاكل؟ الماركات العالمية للاكل، KFC، ماكدونالدز، برجر كينج. طبعا انا لما دخلت المكان هذا ما كنت جعان خالص، لكن انتم عارفين الريحه هون كيف بتخلي اي واحد يجوع. عزيمة على صخر. احلى ابو علي، ابشر والله. خلينا نشوف شو بدنا نطلب وبصور لكم كل شيء. اصعب شيء بالدنيا يا اخوان انتظار الاكل، خصوصا لما يكون واحد جعان كثير، فالوضع صعب جدا. بعد طول انتظار اول ابو علي. احلى ابو علي والله. طبعا هلا نازلين تحت. شو الصوت كيف؟ هلا نازلين تحت مشان نروح على الشط او الصخور نقعد عليها نتسلل شوي، بعدين نطلع الملاهي. يلا. ما بعرف كيف اوصف لكم هون الاجواء. في ناس كتير لكن هدوء جدا جدا. البحر يخلي اي حدا يحكي. في احساس هون، في شجن، في اشياء كثير هون. طلع. هلا ما حدا يحكي لي انه ما بحب الطبيعه. شوف الجمال. شوف الجمال. ابو علي جمال. احلى ابو علي والله. وهلا راح ناخذكم كمان جوله بالملاهي ونتعرف على الالعاب الموجوده فيها ونشوف كيف الاجواء جوا. يلا. انا ما
كثير بحب العب الالعاب اللي في الملاهي، لكن بحب اجواء الملاهي كثير، واللعبه الوحيده اللي ممكن اركبها هاي لعبه السفينه، هي لعبه الطفوله عندي. وباقي يعني يمكن السيارات كمان وغير هيك لا. خلينا نشوف نركب السفينه. هلا ركبنا السفينه، الله يستر. Я хочу тебя, что происходит со мной. Ты не хочешь замечать, ты мой кумир, мой герой. Я хочу тебя. يا اخي طبعا ما توقعتش تكون عالية لهالدرجة جدا، يعني أعلى من اللي عندنا بكثير، ما توقعتش هيك، بس تجربة ممتعة جدا يعني. ركبنا اللعبة المجنونة كريزي دانس، يلا. عن زبير ركب في هاي وانا ما حبيت. شايفين بتقلب بالسما كمان هاي. هلا اورجيكم كيف. حبايبي بالصدفة اليوم كمان التقينا باليوتيوبر يزون الوالد. تحياتنا للشعب حبيبي الله يسعدك، تحية لشعب فلسطين. الله يسعدكم جميعا. صخر الشام. حبيبنا الله يسعدك. ايه مظبوط. حبيبي خربطنا كنا انفضحنا. لا حبيبي يزون، احلى يزون طبعا. أسطورة البوكس. ايه يزون طبعا مشهور عندنا بتركيا هون، يزن الاسطورة، احلى يزون والله. بعد ما ركبنا هاي اللعبة المجنونة لهون بكون وصلنا لنهاية الفلوق، بتمنى تكونوا انبسطتوا معنا، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. تفضلوا الله.